بالمستقبل حابين انه ندرب ستات حرفيات اكثر يبلشوا يشتغلوا معنا حتى نقدر ننتج اكثر. وبما انه هذا النموذج اللي عملناه بالاردن نجح، حابين انه نقدر نعمله ببلاد ثانية بالشرق الاوسط، وكمان ان شاء الله لقدام كل العالم. هو شيء حلو كمان، يعني الواحد اللي ما بيقدر يطلع من البيت وعنده اولاد ومسؤولية يجي الشغل على البيت، هذا إشي كتير حلو، بخفف عليك العبء.